Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. La fois passée, on a vu les pilules, يعني حبوب عن الحمل. La fois هذه إن شاء الله on va essayer de continuer tous les médicaments de la gynécologie de façon générale. راح نكملوا la partie تاع أدوية فيما يخص طب أمراض النساء والتوليد بصفة عامة. يعني شنو هما هادو كاع لي ميديكامون اللي تحتاجهم المرأة، سواء المرأة الحامل سواء المرأة الغير الحامل، سواء l'indication تاعهم pour les autres indications. On va commencer la vidéo. Et bon, les différentes familles هما les أستروبروجستاتيف سبستيتيف. اش معناتها سبستيتيف؟ معناتها الأدوية البديلة. يعني احنا هو انديكي بور ان شوز، حنا نديروه انديكي بور une autre chose. باغ اكزومبل دو فاستون سيتي ان كونتراسيبتيف، يعني نقدروا نخدموا به كوم بيلول، يعني حبوب مع الحمل، ولكن حنا راح نخدموا به بور une autre chose. باغ اكزومبل لي دولا دي غاغل او بيان بروبليم تاع لاليتمون اكسيتيرا، يعني هو دواء بديل حاجة أخرى. هذه معناتها سبستيتيف. شنو هما لي ديفيرونت تريتمون؟ بون يختلف على حساب الفوا اللي تديهم لا فام، يعني على حساب طريقة الشرب تاعهم، سوا باغ فوا بيركوتاني يعني على لابو، يعني عن طريق الجلد، باغ اكزومبل اوستروجين، سوا سو فورم دي باتش سوا سو فورم دي انجكسيون يعني حقن، سوا باغ فوا اورال يعني دي كومبريمي. اون ا اوفاستان، اون ا بروجينوفان، اوفاستان بروجينوفان. troisième voie واللي هي voie générale، الفوا فاجينال بليتو، يعني دي زوفيل تديهم تحميلات للمرأة من الأمام سو فورم دي زوفيل. on a on a calpotrophine، calposeptine et on a ovastin aussi. بون هادو هما كما راكم تشوفوا في لا فوتو. دونك لي زوستروبروجستاتيف سبستيتيف الأدوية البديلة، يعني نقدروا نخدموهم بور لي زوتر انديكاسيون سوا لي دولار دي غال اكسيتيرا. On a les autres progestatifs par voie orale، يعني يتشربوا par os، يعني par voie orale aussi، يعني يتشربوا sous forme de comprimé à titre terme clémastran ou bien divina. clémastran divina هادو لي دو ميديكامون تشربهم لا فام باغ اكزومبل جات عليه راجل ما جاتهاش، تأخرت لها، صرا لها باغ اكزومبل مشاكل في الدورة، لي دولار جاوها بزاف، نعطوها هادو لي ميديكامون. دونك on a les progestérone et les dérivés. هدرنا على لي زوستروجين، يعني هدرنا على هرمون الاستراديول. دركا راح نهضروا على هرمون البروجستيرون. باغ فوا اورال يعني سو فورم دي كومبريمي تديهم، يعني عن طريق أقراص، سوا دو فاستون سوا اتروجستان aussi. on a سو فورم انجكتابل يعني سو فورم يعني عن طريق الحقن. لا بروجستيرون غوتاردي سوا باغ فوا لوكال يعني سو فورم دي باتش، يعني هاكا دي باتش تلصقوهم لا فام بروجستريل، سوا لي بروجستاتيف دو سانتيز. دو سانتيز يعني سانتيتيزيوهم يعني في لا كونستيتيسيون تاعهم راه مختلفة على لي زوت، سي بور سا اون فا دير اون فا دير لي بروجستاتيف دو سانتيز. on a à titre terme par exemple orgamitryl et les tontines. bon orgamitryl classiquement كانوا يخدموا كوم كونتراسبتيف اورو، كان يخدموا كيما لي بيلول، يعني يديروه يعطوه لا فام باش يحبسوا الحملة تاعها، يعني لا هي ماهيش حابة تحمل، يعني حبوب عن الحمل. مي اكشوالمون رانا نخدموكم يعني لي زوتر انديكاسيون، ما نديروش كوم لي كونتراسبتيف اورو، نخدموه جوست بور لي بروجستاتيف سبستيتوتيف، يعني لي زوتر انديكاسيون سوا لي دولا دي راغل اكسيتيرا سوا لي بروبليم عند لا فام انسيت. bon هادو de façon générale le traitement تاع la gynécologie. on va voir les autres familles. Eh ben, on va voir maintenant les indicateurs d'ovulation. اش معناتها les indicateurs d'ovulation؟ يعني الأدوية اللي تحرض الإباضة. باغ اكزومبل لا فام تأخر لها ما جاهاش لا غروسيس، ايات ما تقارع، بون ما جاتهاش لا غروسيس، عندها ان بروبليم، لي بروبليم جينيرال، تروح عند لا جينيكولوج راح تكتب لها دي زانديكتور تاع لوفيلاسيون اللي هما راح يحرضوا الإباضة، باسكو راه عندها بروبليم في الإباضة ما راهيش تصرى لها. بون هادو لي زانديكتور دوفيلاسيون، لوفيلاسيون بليتو، سو سون دي زورمون، هما عبارة عن هرمونات. الهرمونات هادو راح نعطوهم للمرأة، وجينيرالمون راح يكونوا سوا سو فورم دي كومبريمي، سوا تشربهم أقراص، سوا سو فورم دي انجكسيون. اون ا دو تيب، اون ا كلوميفان سيترات واللي هو كلوميد، هذا سو فورم دي كومبريمي يعني أقراص، كلوميد أو بيان كلوميدين. وعندنا لا غونادوتروفين
واللي هو الاتش سي جي. هذا لورمون اللي شفناه في لافوا باسي في لا فيديو تاع لي بيلول، لورمون اللي راح تسكريتيه الغده النخاميه، اللي مسؤول على افراز الافساش والالش، واللي هما مسؤولين على عمليه الاباضه. بون ها حنا ما راش عندها هاد لا فام، ما عندها بروبليم في لا سيكريسيون تاع لي زورمون تاعها، راح نعطوها انجكسيون اللي هو اتش سي جي. بون هادو لي زانديكتا دوفيلاسيون. Au premier type, on a les ocytocycles. واش معناتها ocytocycle plutôt. l'hormone à l'état normal احنا في النورمال في لا فام هذه عندها l'hormone ocytocine. ocytocine هذا l'hormone واش مسؤول على لا ستيميلاسيون تاع لي زورمون الاستروجين لا بروجستيرون. الاوسيتوسين هذا واش راح يدير؟ راح يحفز هرمون الاستروجين والهرمون البروجستيرون باش يعملوا العمل تاعهم كيما شفنا في لافوا باسي. يعني ليفوليسيون نورمال تاع لي فوليكول تاع البويضات تاع الاباضه تاع المرحله الجوريبيه اكسيتيرا. يعني هو هرمون محفز. عند لا فام اللي ما يكونش عندها هذا الهرمون، يعني ما عندهاش اللوسيتوسين، راح نعطوها هاد اللي يحفزوا الافراز تاع هاد الهرمون واللي هما اللي نقولوا لهم اوسيتوسيك. قلنا ميترجين، قلنا سانتوسينون، قلنا ميفيغين et les autres types par exemple la mifeprostérone, la misoprostol etc. C'est-à-dire هادو à titre terme. Mitergine هو اللي بليز utilisé et سانتوسينون. بون هادو هما لي ميديكامون تاع اللي يحفزوا افراز تاع هاد الهرمون تاع l'ocytocine. On a les autres types, par exemple les anti-infectieux locaux. Par exemple, la femme هادي راه عندها infection فاجينال، تروح عند لا جينيكولوج واش راح تكتب لها؟ جينيرالمون هما سو فورم دي بوماد سوا يكونوا سو فورم دي كومبريمي. بون لانفيكسيون حنا راح نكتبوا دي زونتيبيوتيك يعني مضادات حيويه. قلنا ايكونازول هذا اونتي فونجيك يعني مضاد للفطريات، هو جينوبيفاريل. بيفاريل هذه بوماد سو فورم دي زوفيل، سوا دي بوماد سوا دي زوفيل. قلنا نيستاسين واللي هو ميكوستاسين، هذا سو فورم انتيبيوتيك هو مضاد حيوي يعني دو كومبريمي فاجينال. on a نيستاسين، يوميسين، بوليميكزيناب، هادو قاع دي زونتيبيوتيك واللي هو بوليجيناكس سو فورم اوفيل. on a aussi تيرجينون هو aussi هذا antibiotique aussi comprimé، هذا comprimé par voie vaginale. وعندنا les autres types les euconazole les eumoconazole miconazole، هادو كاع ce sont des antifongiques على حساب الانفيكسيون اللي راهي عندها لا فام، اسكو عندها كونديدوز فاجينال، اسكو عندها ليربس فاجينال اكسيتيرا. يعني لي زانفيكسيون يتبدلوا. سي بور سا هي كي يجيك دي فوا لي فام ما يفهموش كاع لي ما يعرفوش واش معناتها انفيكسيون، يقول لك جيت انفيكسيون. مي الانفيكسيون راح يختلفوا وشاك antibiotique, chaque antifongique راه indiqué pour telle infection. C'est pour ça l'indication نتوما كيش راح تبيعوا في لا pharmacie ماش راح تبيعوا par hasard. Donc sont prescrits par l'ordonnance, sur l'ordonnance par le médecin traitant. Et ben on va finir par les autres produits. Bon, on a les autres médicaments. يعني عندنا des médicaments ولا أدوية نستخدموهم soit sous forme de compléments soit sous forme de relaxants. Bon, parmi les compléments alimentaires يعني بعض المكملات الغذائية عند لا فام انسيت باغ اكزومبل البيفان هذا واش راح يدير؟ هو سو فورم بروتين سي بيتا الانين، هذا لا بروتين باش يقوي لنا المناعة عند لا فام انسيت. المناعة تاعها راح تكون ناقصة سيرتو في لا غروسيس، راح نعطوها ابيفان. on a aussi Viralpiride واللي هو agréal. on a Faratax سي لا كلورير دو بنزالكونيوم. on a salbutamol شفنا هذا الميديكامون في لازم هو برونكوديلاتاتاي essayé pour dilater les branches. بون عند لا فام انسيت نقدروا نمدو سالبيتامول. بوركوا؟ باسكو هو va essayer de relaxer l'utérus، يعني راح يسمح ب استراحة الرحم تاع هاد المرأة، لأنه دي فوا يكون عندها الرحم تاعها ولا لا كول تاعها فيرمي، كي تقرب الموعد الولادة تاعها واش راح تكون عندها ان بو ديفيسيل، راح نعطوها سالبيتامول باش يغلاكسي لوتيروس تاعها. Voilà, on a fini d'aujourd'hui. C'est l'éducation. N'hésitez pas de les réécrire dans les commentaires. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, pour une nouvelle classe, pour une nouvelle vidéo.